فلوس ريحتها حلوة قوي، حلوة قوي قوي. الأخضر أخضر يا بتاع النعناع يا مخضر يا مخضر. صراحة أنا خايفة لنكون اتهرشنا. حبيبتي يعني تخافي وأنا معاكي حبيب قلبك. بوسها من بقها. وأنت مالك يا حبيبة بوسها من بقها؟ أنا مش قاعد بوسها من بقها. بالهداوة يا منير. ترى يا زيزو ما بوسها من بقها. ما يبوسها من بقها وهيبوسك أنت. أنا مش معترض إن هو يبوسها من بقها، بس أهم حاجة لازم نقسم الفلوس. اه صحيح، احنا نقسم الفلوس وكل واحد ياخد نصيبه ويمشي. استنى عندك، مفيش فلوس هتتوزع. انا يا حمزه مفيش فلوس هتتوزع. احنا يا جماعه كاميرات المراقبه صورتنا، فاكيد هما بيدوروا علينا دلوقتي، فالطبيعي احنا لازم نبعد عن بعض على الاقل شهرين. وليه شهرين؟ خليهم سنتين والفلوس هتفضل عندي في الحفظ والصون. عندك العيب يا زيزو، الفلوس معاك انت. الفلوس هتفضل معايا انا، اشمعنى انا يعني؟ خلاص وماله يا منير، الفلوس معاك. ليه تفضل مع الحرامي دوا؟ يعني انت اللي كونسول في الخارجيه؟ لا انت اللي مهندس كهربا. زيزو لا انت ولا هو. الفلوس هتبات في حضني النهارده. وليه الفلوس تفضل في حضنك يا عموره؟ هتكتر ولا ايه؟ لا يا زيزو، ما يا ست الحاجات هترضع الفلوس قبل ما تنيمها. دمك خفيف قوي يا روح امك. تصدق بقى هغير لها كمان عشان تنضف من الوساخه. الفلوس مع امينه خلاص. ايه يا حمزه؟ هو مفيش رجاله ولا ايه؟ لا روح امك في رجاله، بس لو كنت ناسي بقى احنا الثلاثه كده فشنا زي الزفت. حمزه هنا هو الوحيد اللي فيش نظيف، يبقى الفلوس تبقى مع حمزه. لا الا الفلوس. انا اسرق اه، لكن اشيل امانه زي دي لا ما اقدرش. تصدق عندها حق، الفلوس دي افضل معايا. لا انا ما اقدرش اشيل الفلوس دي يا جماعه. لا منير. حمزه انت قدها وقدوه. لا يا زيزو عشان خاطري يا حمزه وافق. ما خلاص يا حمزه قلنا لك بقى ما تكسبناش. عشان خاطري يا حمزه. عشان خاطر السنيوره انت موافق. بص يا جماعه انتوا طالما يعني بتوني الثقه الزياده دي، انا هشيل الفلوس. حلو قوي، يبقى زي ما بيقول حمزه كده نختفي عن بعض شهرين، محدش يقابل حد، محدش يشوف حد، محدش يقعد مع حد، محدش يقعد مع حد، ولما نتقابل تبقوا براحتكم. نقرا الفاتحه عشان ربنا يكرمنا. مش هتقدر تغمض عينيك.